بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على الكهربائي اليوم عندنا طريقة اللحام بواسطة البطاريات. عندنا اليوم تجربة نجري اللحام بواسطة البطاريات. عندنا هنا بطاريات ثلاثة أو اثنين ماكو مشكلة. عندنا هنا 3 بطاريات. هسه راح نبدي نحتاج ايش نحتاج إلى 3 بطاريات. نحتاج إلى اشتراك اللي هو شطل هايني، ووايرات لحام اللي هي هاي وايرات لحام والاشتراك هذا، ونحتاج إلى توصالات بين البطاريات. سدن نحتاج نوصلهن ما بين البطاريات. عندنا سدن 3 بطاريات. عندنا هذا القطب سالب، هذا القطب سالب، هذا القطب موجب، قطب موجب، وهذا القطب سالب، وهذا القطب موجب، والبطارية الثانية، وهذا القطب سالب وهذا القطب موجب، يعني الأقطاب الموجبة كلها هناك والأقطاب السالبة كلها هنا. نجي نوصل ما بينات البطاريات. نربط هنا على الحار اللي هو الموجب مع السالب من البطارية الثانية. اوكي، الموجب بالبطارية الأولى مع السالب بالبطارية الثانية، ونربط الموجب بالبطارية الثانية مع السالب بالبطارية الثالثة. زين، هسه 3 بطاريات، عندك موجب سالب موجب سالب بالبطاريات. عندنا هسه ايش بقى؟ عندنا التخريج حار اللي هو الموجب، وعندنا سالب. نجيب القطب الموجب مال الشطل نخليه بالقطب الموجب، والقطب السالب نخليه بالقطب السالب. اوكي، ساعدنا القطب الموجب السالب للاشتراك الكيبلات الشطلات اللي هي هاي. شوفن عندنا سالب موجب مع السالب، موجب مع السالب، وموجب اللي هو الخارج. هسه نجي خلينا احنا الواير، واير اللحام بالاشتراك. نجي نشكل هنا الموجب اللي هو هنا والبارد هذا. وهسه راح تشوفون طريقة اللحام، طريقة حلوة. هسه راح نشوف هسه الحديدة اخو ما بيها شي. هسه شوف شلون راح نهرشها على قد قوة اللحام. شوف ايش قد طريقة اللحام، ايش قد آلية قوية، واللحام بواسطة البطاريات. هسه راح نجي نبدأ نلحم على هاي الحديدة. شفتوا طريقة اللحام بواسطة البطاريات. وهسه راح أوخر الكربون عن البطارية عن اللحام حتى تشوفون لحامها ايش قد حلو. هسه نجي نوخر الكربون عن اللحام. هسه هذا اللحام اللي لحمته البطارية قبل شوية على طريق البطاريات. هسه راح نبدأ ننطفه. هذا اللحام اللي لحمناه بواسطة البطاريات. شوف ايش قد لحام حلو، بس انا شوية مستعجل ما لحمته بصورة صحيحة. هذا اللحام اللي هو بواسطة البطاريات، طريقة سهلة تحتاجونها أكثر شي سواق الشاحنات. شكرا لكم وشكرا على المتابعة. أخوكم على الكهربائي، شكرا جزيلا.